السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم متابعين مدونة تسمعني أونلاين. النهاردة إن شاء الله معانا درس جديد على أدوب بريمير. هنتعلم إزاي نقدر نشيل أي نويز من الصوت ونقدر نحسن الصوت على قد ما نقدر. ده عينة من فيديو هنبدأ نشرح عليه، سبق قبل كده وشرحت الدرس ده على القناة. نسمع الأول الصوت ونشوف شكله هيكون إزاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم متابعين مدونة تسمعني أونلاين. كنا بدأنا مع بعض زي ما انتم سامعين في شوية نويز في الصوت. هنتعلم ازاي نقدر نشيل النويز ديت. أول طريقة هنخش على قائمة Effects. لو مش ظاهرة عندك هتخش على Window وبعدين قائمة Effects. بعدين هنخش على Audio Effects وندور على فلتر اسمه Denoise. خلينا الأول نفصل الصوت عن الفيديو ونبدأ نسحب الفلتر ده على الصوت ونخش على قائمة Effects Control. بعدين نخش على قائمة Edit. في هنا عندي خيارات لتعديل الصوت، يفضل إذا كانت التالتة. ممكن انت تجرب وتشوف الأنسب ليك، لكن أنا التالتة بشتغل عليها كويسة بصراحة، ظبط الصوت كويس. وهنا القيمة مثلا ممكن تخليها تزود 40 45 على حسب ما انت عاوز، 45 أو 46 كويسة جدا. وبعد كده بعمل علامة إكس أو ممكن نسمعه. خلينا نسمع الأول. كورس إزاي نقدر ننشئ قنوات مثل قناة مطلع عقلك. القناة دي هتكون سواء قناة ثقافية أو قناة رياضية أو حتى قناة للطبخ. اتعلم فيها إزاي نقدر نعمل. زي ما انتم شايفين الصوت اتشال معايا، لكن في نويز بسيط جدا. إن شاء الله هنشيله عن طريق الأوديو. بعد ما دخلنا على قائمة الأوديو هيفتح لنا قائمة جانبية بالشكل ده. نختار أول واحدة اللي اسمها دايلوج ونبدأ نخش على هنلاقي عندنا مثلا إنها بالشكل ده مقفولة. نبدأ نخش على اللي هي ريبير وناخد حاجة اسمها reduce noise. طبعا اوتوماتيك بيجيب لي القيمة 5. تقدر انت تزود القيمة على حسب ما انت عاوز وتظبطها معاك. خلينا نسمع كده. هنا من أول تصميم اللوجو حتى رفع الفيديو. النهارده إن شاء الله معانا درس جديد، وهو إزاي نقدر نحصل على صور مجانية وفيديوهات مجانية للفيديوهات بتاعتنا. زي ما انتم شايفين النويز اتشالت معايا نهائيا من الصوت، وأي ضوضاء اتشالت معايا. ده كان درس بسيط اليوم، أتمنى يكون الدرس عجبكم. متنساش تعمل لايك للقناة واشتراك وتفعيل زر الجرس.